ورحمة الله وبركاته. أصدقائي وزملائي الأعزاء، أخباركم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. إن شاء الله النهارده ميعادنا مع درس جديد ومعلومة جديدة بتفيدنا في مجال مكافحة حشرات الصحة العامة. أتمنى من الله إنها تعجبكم وتكون رضاكم. هاخدكم معايا النهارده في تمرين عملي. كان من أكبر التحديات عندي من سنة ونص. جالي مجمع سكني، تمام، وكان المطلوب مني إن أنا أنفذ أعمال مكافحة حشرات ضد الحشرات الزاحفة والقوارض في المجمع. مش دي المشكلة إن جالي تنبيه إن أنا خامس شركة أدخل، تمام، وما الشركات الخمس شركات اللي سبقتني ما عملتش اي نتيجه، لدرجه ان هم كانت اكتر شركه كانت بتقعد شهر ويمشوها ويشوفوا الشركه اللي بعدها وهكذا. كويس. فالمفروض لما انا جيت وقالوا لي الموضوع دوت، كان اكتر شرط عندهم ان انا اثبت وجودي من بين الخمس شركات اللي كانت موجوده عندهم. كويس. المهم لما انا جيت عملت المعاينه بتاعتي، ولازم المعاينه بتاعتي تتعمل على اكمل وجه. كانت الأسئلة اللي بتدور كانت أسئلة بالنسبة للعميل غير تقليدية، لأن كنت بسأل العميل عن المشاكل بتاعت الشركات السابقة. إيه المشاكل اللي بتقع فيها الشركة السابقة عشان كده حضرتك مش عاوزها، تمام. تاني حاجة، اللي عدد مرات الزيارات اللي كانت بتيجيها، يعني الشركة اللي كانت موجودة، تمام، كانت بتيجي كم مرة، كانت بتعمل شغلها إزاي، تمام. كان إيه اللي بيحصل بعد الرش ما يتم أو بعد الزيارة ما يتم. الزيارة اللي بتتم دي والرش اللي بيتم دي، الصرصار بيقعد عليها قد ايه لحد ما بتشوفش صرصار تاني. كان بالنسبه للعميل كان اول مره يدخل في سجال مع حد من شركات مكافحه الحشرات، انه اغلب الشركات اللي بتيجي كانت بتعمل الاتفاق، تقعد معاه تعمل اتفاق وخلاص، تمام. وكان اهم حاجه عندهم بالنسبه للشركات دي السعر، يعرف السعر، يتفق على السعر وخلاص، يمضي ومع السلامه. اللي وقفت معاه او اللي عرفته من العميل ان الشركات اللي بتيجي كانت بتيجي مثلا مرتين في السنه، وفي منهم اللي بيجي 3 مرات في السنه. كويس. بالنسبه لحجم مجمع سكني كبير جدا، 3 مرات في السنه دوت حاجه كانك ما بتجيش خالص، او 4 مرات في السنه كانك ما بتجيش خالص. فكان المفروض اقف على اسباب فشل الشركات التانية علشان ما اخدش انا كمان رقم زيهم واقعد جنبهم وانا ابقى رقم 6. فالمفروض كنت اخرج من بره الصندوق، وكان المفروض اخرج من بره دايره اللي بيفكروا فيه كل مهندسين المكافحه، واعمل الشغل الغير تقليدي علشان اثبت وجودي كشركه وكمهندس. ده بالفعل الحمد لله بفضل الله من سنه ونص ده اللي تم. اول حاجه الزيارات زادت. باجي دلوقتي بمعدل مرتين في الشهر، مش مرتين في السنه ولا 4 مرات في السنه، مرتين في الشهر، تمام. يعني 24 مره في السنه. طبعا ال 24 مره غير لما اجي 4 مرات، تفرق فرق كبير. تاني حاجه العمليه نفسها، عمليه الشغل نفسها وعمليه التنفيذ يبقى فيها اتقان اكتر. احنا عرفنا موضوع كيس البلاستيك على غطا البلوعه، عزكم الله، لما افتح البلوعه واحط كيس البلاستيك، والله من غير حلفين، الموضوع لو انت بنفسك جربته ممكن يقعد معاك سنه كامله. ايوه سنه كامله، تمام. بموضوع بسيط خالص او بحاجه بسيطه خالص. خدكم معايا واوريكم الشغل عامل ازاي، واوريكم بنفسكم البلوعه لما بتتفتح، واوريكم المجمع السكني ضخامته قد ايه. فعلا كان نسبه الاصابه اول ما جيت كانت 100%، تمام. تعالوا بينا نكمل ونشوف هنقول ايه. احنا قلنا يا جماعه البلوعات بتتفتح ترش. طبعا كان كميه الصراصير اللي كانت موجوده بقول لكم 100%، نسبه عاليه جدا، تمام. والعميل ما كانش بيبالغ لما بيقول ان النسبه عاليه، بالرغم من وجود 5 شركات سابقه ما حلتش الموقف. فاحنا جينا بفضل الله الحمد لله، قلنا زودنا عدد زيارات، كثفنا الرش، دخلنا اضافات تاني عشان تساعد عمليه الرش ايا كانت، تمام. فموضوع الكيس البلاستيك لما جيت وعملته ما كانش حد موافق بيه، يعني العميل اساسا كان موضوع جديد بالنسبه له ان هو يلاقي حد بيعمل كده. لكن لما لقى نتيجه الراجل ما اتكلمش وقال اعمل اللي انت عاوزه واللي انت شايفه صح اعمله. عميل بيتعامل مع مهندس لاول مره فبيبقى قلقان من المهندس وبيبقى قلقان من الشركه، لكن لما بيلاقي دافع وحافز ان المهندس شغال صح والشركه دي شغاله صح، بيسيب الشركه تتعامل بحريه، تمام. ما بقاش في اي مشاكل لان شاف منهم كل خبره، تمام.
كان مشكلتي صرصار مصاحب لنمل. طبعا مجمع سكني يعني في قمامة، اماكن تجمع القمامة، تمام، فهتلاقي فيه نمل. النمل هنا بنسميه سماسيم، النمل الصغير ده سماسيم، تمام. المهم بنفتح البلوعات دلوقتي بعد سنه ونص، هوريك البلوعه من بعد ما اتفتحت، وشلنا الكيس، يعني لدرجه كمان ان الكيس خلاص الحمد لله مبقاش ليه لازمه بعد السنه ونص. انا دلوقتي يعني لو حد بيشوف الفيديو الاولاني بتاعي هيلاقيه من سنه ونص بالظبط على القناه، تمام. بقالنا سنه ونص اهوت، الكيس اتشال خالص. بالرغم من كده هفتح البلاعه قدامك، تمام. طبعا احنا قلنا في موضوع مكافحه الحشرات لا حياء في العلم، عشان محدش بيبقى مقزز من البلوعات بتتفتح قدامه وشوف الرش بيتم قدامه، تمام. الحاجات دي كلها لا حقيقة في العلم فيها. هنفتح البلوعة دلوقتي ونشوف نتيجة تمام. البلوعات دي كنا بنفتحها، انا عاوز اقول لحضرتك الصرصار كان بيدخل عندنا، ماشي تمام يا جماعه. فبناخد الرصيف، برش الرصيف كله كامل عشان النمل والسماسيم زي ما احنا شايفين. بنفرش. طبعا هو ماكينه الرش اللي معايا دي بتساعدني، لان بصي سرعه انتشارها وقوه انتشارها عامل ازاي، 2 بار. طبعا مش اي شركه بتستخدمه، مش اي شركه بتستخدمه، تمام. برش. بعد كده باجي عند البلوعات، افتح البلوعات. لازم اكون الترمومتر بتاع نفسي، مش لازم العميل يكلمني ويقول لي الحق ده فيه مشكله، تمام. دي بلوعه بعد سنه ونص من الرش، ما فيهاش اي مشكله الحمد لله، وصلنا الكتمه عليها ما فيهاش اي حاجه، تمام. لما يقف معايا مجلس اداره البنايه اللي انا فيها، المجمع السكني ده، ويتحداني ان هو هيطلع من ورايا صرصار، ونفتح كل البلوعات في نفس اللحظه، انت عارف يعني ايه تفتح كل البلوعات في نفس اللحظه؟ مش هيفهم كلامي ده الى المهندس المخضرم والمهندس الخبره في مجالي. عشان نفتح اكتر من 20 بلوعه في نفس اللحظه، انت عاوز تقول لي ان اي صرصار هيخرج من 20 بلوعه انا مش هقدر اسيطر عليهم، فهيخرجوا يعيشوا فسادا في الاجواء حوالينا، ويعملوا قلق وزوبعه ما بين الناس. عشان افتح 20 بلوعه واقف على راس ال 20 بلوعه ما يخرجش صرصار منهم، الحمد لله الحمد لله. فاكتسبت ثقه الناس. بدات الناس اللي كانت قلقانه مني في الاول بدات في رضا عن الشغل، وكمان ادوني صلاحيه ان اعمل اللي انا عاوزه واشتغل. المهم هم عاوزين نتيجه الشغل، يبقى المفروض تخرج بره الصندوق، المفروض تعرف تعمل اللي غيرك ما بيعملوش، تمام. مش شرط انك انت حضرتك تيجي كمهندس تيجي تعمل اللي اي شركه بتعمله، لا مش مطالب بكده خالص. مطالب تعمل الجديد، اي جديد والشركات ما بتنفذوش على ارض الواقع لكن هيفيدك اعمله، تمام. احنا فاتحين بلوعه اهو، يعني لو فيها صرصار هيخرج قدامنا وينتشر ويتوغل، تمام. بفضل الله منعنا الكيس ومنعنا الصرصار، ومفيش اي مشكله تحصل. باجي في اي وقت العميل بياخدني بالترحاب، مفيش اي مشكله طول سنه ونص. وجددت التعاقد بتاعي كمان، وكانت فرحه كبيره جدا لما بتيجي على مكان تعبت فيه وافنيت فيه جهد ووقت، تمام، ووصلت الاصابه من 100% ل 0%، بفضل الله بتبقى انت فرحان من جوه، تمام. اي مكان مشتبه فيه ترش فيه، اي مكان انت عارف هيجيلك منه بعدين مشكله بترش فيه، حتى لو خارج نطاق شغلك. يعني دلوقتي انا بشتغل على البنايه، افرض جالي مثلا في الجزء المقابل ده في مشكله زباله، في الزباله دي بتراكم فيها اكل مرمي، فيها اي حاجه مرميه هيجي عليها صرصار، لازم ارش فيها حتى لو خارجه عن التعاقد. ده هيفيدني. انا لو قللت الصرصار هناك بالفعل الصرصار هنا هيقل عندي في المكان بتاعي، تمام. طبعا خرطوم الرش ده 50 متر محمل على السيارة، مع
خزان 50 لتر ميه، او احنا بنسميه هنا درام، بنسمي الخزان الميه درام. الدرام ده 50 لتر ميه. تمام. المجمع السكني من كبره واخد 4 مداخل، يعني ليه 4 مداخل. وطبعا حجم المجمع مهول ما شاء الله. تمام. واخد مساحة كبيرة جدا من الأرض على 4 مداخل، فيهم 20 بلوعة. ال20 بلوعة بفضل الله من أول يوم حطينا هنا في المكان عملنا إبادة شاملة أو مكافحة شاملة، علشان أنا كنت عارف أو شايف الإصابة كانت عالية جدا في المكان عندي. الصرصار كان بيخرج من كل مكان بلا استثناء كان يخرج منه صرصار. بقول لحضراتكم انا اخدت الصرصار البيت، يعني انا وزمايلي طقم الشغل وقتها اخدنا الصراصير دي بيوتنا من كترها، ما بقيناش عارفين في زحف في تتار. الحمد لله بفضل الله دلوقتي بنيجي نشتغل بنفتح البلوعه زي ما حضراتكم شايفين قدامنا من غير كيس، من غير اي وسائل مساعده. ما هو الكيس ده وسيله مساعده يعني حضرتك. تمام. يبقى دلوقتي فكره الكيس البلاستيك حاجه بسيطه جدا، ممكن استغلها كاي مواطن في البيت عنده في ملاصق، يعني في بنايات او شقق بيبقى ملاصقه ليهم غرفه الرابش، فبيجي منها صراصير بيخش على الشقه. فانا بحل بسيط اجيب كيس بلاستيك واحطه تحتها بالباب. تمام. وانا برش كويس جدا. طبعا بصوا يا جماعه، بلعتين بفتحهم في نفس اللحظه، ده ممنوع، بس عشان انا واثق من شغلي فاتح البلعتين في نفس اللحظه. طبعا انا لو فاتح بلعتين والبلعتين فيهم كميه صراصير عاليه فطبعا مش هقدر ومش هلحق اسيطر عليهم في نفس اللحظه. فالمفروض بنفتح، لو عندك اصابه عاليه بتفتح بلاعه، ما ينفعش تفتح كله مره واحده. لكن انا هنا علشان واثق في الشغل وعارف ان الشغل كويس جدا وما فيش مشكله، مش هنلاقي صرصار، فبنفتح البلوعات. يوم التفتيش عليا كنت كل البلاعات بنفس اللحظه بتتفتح بنفس الشكل اللي قدامنا دوت. نرجع تاني لفكره ان لو عندي شقه فيها صرصار بيخش لي من بره، احط كيس بلاستيك تحت عقب الشقه علشان يمنع دخول صرصار من خارج للداخل. او لو انا مثلا في الدور الارضي وعندي صرصار بيخرج لي من البلاعه بيستغل لي ان في فراغات حول البلاعه دايما يدور، فكره الكيس البلاستيك واحط البلوعه، غطا البلوعه عليها، فبيمنع لي اي مشكله تحصل لي واي صرصار يخرج لي. تمام. لازم ادور على بدايل وحلول، لازم ما ابقاش يعني قاعد مكتوف وحاسس ان انا مفيش جديد، او حاسس ان انا هعمل زي اللي قبلي. تمام. وكنت المفروض اعمل، يعني لو انا تفكيري كده كنت اخد رقم 6 وهيجيبوا شركه تاني غيري ويشوفوا ناس خارجه بتعمل حاجات كده ابتكارات علشان تنفذ عمليه المكافحه، ما يبقاش فيها مشكله. يا رب يكون الفيديو النهارده عجبكم. ارجو منكم اللي بيشوفني او بيدخل القناه لاول مره يشترك في القناه يفعل زر الجرس، يشارك الرابط مع الغير، خلوها دعوه عامه بيننا وبين بعض علشان ننشر العلم بيننا وبين بعض. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.